هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين، ان شاء الله مرتاحين. شبابنا مشتاقين لكم عيني، اعذرونا عن الغيبة الطويلة. احنا دائما نغيب ونرجع، نغيب ونرجع. شباب هاي طيورنا شلنا منها حلات، بس بقى طيرة وفحل. هذين وين؟ طيرة وفحل بقين، شلنا منها الحلال. هاش اشوفكم هذا الفحل صدناه قبل اسبوع، هذا الفحل المكعكل. شوف الجمال ماله، صلوات على محمد وآل محمد. دا يطير ويانا هسه، لان النياشي مالتنا. طبعا هذول الكمرديات الصغار، هذا واحد وهذا اخوه الثاني، لان صغار. هاي الشكرية صدناها هسه تطير وياهن. هذا صدناه الصغيرون، بعده مشكول، بعده ما طاير. عندي مفاجأتين لكم راح اصور لكم اياهن ان شاء الله. جبنا نوعيتين طيور. خوش، جبنا نوعيتين طيور. اول نوعية افضل الاعمال صلاة على محمد وآل محمد. اول نوعية هاي، هذا الشكليت شوامل خط اول مال داية. هذا زوج، هذا زوج ثاني. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم هو كلش قوي. هذا زوج، شوية الفحل كبير بس طيرته تخبط. وهذا زوج، كله مساوي وكله معادل، ولا معبر ولا ابد. وهذا زوج، وهذني زوج. هذا شكليت، هذا شكليت. هاي اول شي. النوعية الثانية، النوعية الثانية اللي جبناها يمكن انتم شايفينها قبل، لا كنت انا حاط جوا بالغرفة، صعدناهن فوق، اللي هن زواج الحمر. ذني زواج الحمر، برج هذا كله للزواجل. ذني مال داية، شمرتن وياهن 4 حمر بس، طيرة وفحل، طيرة وفحل. هنا كنت حاط جو وياهن. ذني زواج الحمر. هاي رد السريع، هاي فرقة لواء علي الأكبر. ذني زواجي، هذا وياهن هذا الأحمر وهذا الأحمر، وذن الطواير الاثنين. بقية كلها زواجل، طيرة وفحل، طيرة وفحل، طيرة وفحل، كلها بيها يمكن فحلين زيادة لو فحل واحد. جبناهن صعدناهن فوق، راح نطيرهن ان شاء الله. نريد نونسكم، نريد نونسكم، لا اكثر ولا اقل. هاي سوينا لهن ذني الزواج اللي تعرفون بيهن، الطواير قصيتهن والفحلة يعني هلستهن، جريتهن الفحلة، جريتهن الا تثبت الفحلة يلا للطواير جنح، لان اذا اعطيهن جنح سوية الله وياك عبوسي. على قولة اخونا على الصياد اللي اعتزل يعني للاسف، يقول سلمنا على ما شفناه. يعني زواجي الحموم. ان شاء الله نونسكم بهن. وهاي الشتوية قافل على القضية، هاي الشتوية اريد اسويها كربلة هنا. ذن الزواج اللي ثبتهن ان شاء الله، ثبتهن كل. رجعنا وياكم شباب، الجهاز واحد فصل من الحرارة مال الشمس، حرارة مو طبيعية. تفصل وحدها. يعني هاي ان شاء الله نونسكم بيها بهاي الشتوية بحيل الله، وراح نطبقها هي وهاي ان شاء الله، نطبقها هي وهاي، وهنا نقلبها قلب ونتلقاهم من الصبح للعصر. يعني بأيام ما عندنا شغل، اللي عنده شغل ما كذب عليكم، ما اطلع للشغل. عيني شباب، صعدونا القناة حبايبي، سوولنا واهس، علقونا تعاليق حلوة مثلكم، ترى ما لنا واهس والله نصور من ورا القناة، لين بعدها يعني متابعينها قليل وتعليقات ماكو ولايكات ماكو، يا دوب على الفيديو الواحد 10 لايكات 12 like. قدروا التعب شوية واحنا جايين نونسكم لا أكثر ولا أقل. يلا شباب، في أمان الله.